لو قلت لك إني واقف دلوقتي قدام الكعبة وهدعي لك أنت مخصوص، وسألتك عايزني أدعي لك بإيه؟ خلينا نفترض إنك قلت لي أدعي لك بزيادة الرزق. هسألك سؤال تاني، هو يعني إيه رزق؟ وهل الرزق ده نوع واحد بس؟ للأسف أغلب الناس لما سألتهم عن الرزق على طول بيجي في بالهم الفلوس. أنت صح، الفلوس رزق، بس مش هي الرزق الوحيد في الدنيا. الرزق معناه كبير قوي. أي حاجة أنت بتستفاد بيها في الأصل رزق. يعني صاحبك الجدع رزق، صحتك رزق، صبرك وتحملك على المواقف الصعبة رزق، مراتك الكويسة رزق، أهلك والناس اللي بيحبوك رزق. ولو عدينا في أرزاقك مش هتخلص، لأن ربنا قال: وإن تعدوا نعم الله لا تحصوها. يعني مش هتقدروا تجيبوا آخرها. طب المشكلة فين؟ المشكلة إننا بقينا باصين لبعض بزيادة وحاصرين الرزق في الفلوس وبس. خليني أقولك إن حتى الفلوس ممكن يجيلك فيها زيادة ويبقى ده رزق، وممكن فلوسك ومرتبك يبقى هو من غير ولا جنيه زيادة ويبقى برضه رزق، لأن ساعتها ربنا هيمنع عنك مرض أو مصيبة كانت ممكن تيجي وتروح فلوسك عليها. فلما تشوف حد عنده فلوس ما تحقدش عليه ولا تحسده، ما تفكرش إنه أحسن منك عند ربنا. خليك عارف إنه هو قصاد الرزق ده عنده حاجة محروم منها. ممكن يبقى عنده فلوس بس ما عندوش صحة. أنا هسيبك مع الشيخ الشعراوي، عايزك تسمعه وتفهم كلامه كويس قوي، وبعدها حاول تحسبها صح. ساعة ما تشوف عندك مال يبقى قول يا ترى اللي ما عندوش مال ده الرزق بتاعه في ايه؟ ممكن تلاقي رزقه في عقله، رزقه في أدبه، رزقه في حلمه، رزقه في سمعته بين الناس، رزقه في عافيته، ماشي بيشتغل وانت عمال تنهج وعايز مش عارف ادويه. الله، يبقى اذا الرزق كله ايه؟ ولذلك ساعة ما تشوف واحد اقل منك في حاجه قول له يا ترى انت احسن مني في ايه؟ ايه اللي عوض الحكايه دي؟ انا واخد 0 على 10 في ايدي وانت واخد 0 على 10 في انك ما معكش فلوس. يا ترى انت واخد 10 على 10 في ايه؟ وانا واخد 0 فيها ازاي؟ الناس فاهمه ان الرزق ان يزداد المال. لا، الرزق كان يكون في زياده الدخل، وقد يكون في نقص المصرف. واحد بياخد 100 وواحد بياخد 100، بس واحد واخد 100 من حلال، يقوم ربنا يسلب عنه مصارف. بمعنى يدخل يلاقي الولد مريض، الست تقول له ده الواد عنده حراره من العصر مش عارف ايه، يدخل الله عليه الخبر بايه؟ بالربا والاطمئنان. ادي له قرص اسبرين وهات له ايه؟ كوبايه شاي. نجيب قرص اسبرين بقرش ساغ وياخده الواد يعرق ومش عارف تنتهي. واحد تاني جايب فلوسه كده من تقوم تقول له ايه؟ الواد يمكن عنده تيفود، الواد يمكن عنده نكفيه، الواد يمكن طلع للدكتور ويروح للدكتور ويصرفه 20 30 ايه؟ 30 جنيه. يبقى ده فيه رزق صرف سلب ورزق ايجاب. رزق الايجاب ان يزيد المولد، ورزق السلب ان يقل المصرف.